السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ باش تسعدوا؟ كي دايره اموركم مع رمضان؟ هانيين متهنين. المهم اليوم انا جبت لكم واحد الوصفه اللي هي غزاله وزوينه. فهي تنقي البشره، تتخليها بيضاء، فتتحيد السيكاتراس ديال الكبار والصغار، وغزاله بزاف. وان شاء الله اللي غيجربها ما غاديش يندم عليها. فهي وصفه غزاله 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 بزاف البنات. عندنا هنايا واحد المعلقه ديال المايزينا، وعندنا هنا واحد المعلقه ديال نيدو اللي هو الحليب النيدو، وعندنا هنا الماء ورد، وفيه هنا عندنا صابونه ديال الضوف. هانتوما تبعوا معايا البنات وغتشوفوا من بعد. هانتوما البنات تبعوا معايا. فاش تناخذوا هذا الاناء هذا تنجيبوه تنخلطوا. هانتوما المعلقه ديال مايزينا اللي معروفه. هانتوما البنات مايزينا فهي هذه ديال النشا مايزينا. هانتوما البنات هي هذه. فهنا عندنا معلقه ديال النيدو، معلقه كبيره، هنا معلقه كبيره ديال النشا، وهذه معلقه كبيره ديال المايزي ديال النيدو. هانتوما البنات. وهنا عندنا صابونه ديال الضوف. تنجيبوا هاد البنات الحكاكه. هانتوما البنات من بعد تناخذ بحال هكا حكاكه فتنحكها هكايا. البنات ملي تحكوا الصابونه ديال الضوف فحاولوا ما تحكوهاش كامله، خذوا القياس اللي يدير لكم تقريبا. راه هذا القياس هذا اللي تندير انا تيدي حتى 6 ايام 5 ايام على حسب الدهن اللي تدهني انت وجب. وهي فاش تدهني وجب تتخلي هاد الوصفه في وجهك تقريبا 15 دقيقه حتى 20 دقيقه، ماشي مشكله. زوينه البنات هاد الوصفه غزاله والله العظيم الا غزاله غزاله غزاله. وبالنسبه للناس اللي غنوصيكم عليه ونعاود نوصيكم عليه، هي هاد الصابونه ديال الضفر. راه فيها جوج انواع ديال الصابون، فيها اللي اوريجينال وفيها اللي ماشي اوريجينال. فانتم حاولوا الا بغيتو تقلبوا على الاوريجينال تقلبوا عليها في سبير من القطوات الكبار. هي فين تتكون؟ فهاديك اللي تتكون عند مال الماكياج ما تتكونش اوريجينال البنات، هضره بالتجريد. فهانتم انا نوريكم تبشات. هانتوما البنات واحد الملاحظه تلاحظوا البنات، فاش نتوما تتحكوا في هذه الصابونه تتبدا تطلع معكم واحد الريحه زوينه ديال ريحتها مجهده، يعني عندها واحد الرائحه مجهده بزاف على ديك ديال مول الماكياج. وتتجيو هانتوما ديال الكرتونه ديالها اللي كانت مخشيه فيها هذه. فهاد السلوفان ديالها تتقراي هنايا، تتقراي هنا هانتي غتقراي هنا غتلقاي اوريجينال دوف اوريجينال، يعني راه دوريجينال. فالبنات هادي ما تكونش فيها صابونات دابا تيكونوا فيها جوج ديال البواطات ديال الصابون بحال هكا مخشيين فيها السلوفه. الثمن مناسب ماشي بزاف، دايره مثلا جوره عفوا نديرها 400 درهم. هانتوما البنات شوفوا معايا من بعد ما هانتوما تاخذوا كاس ديال الماء فيه تقريبا ديال 2 معالق، تبداو تزيدوا في هذا الخليط. هانتوما البنات تبدا تزيدوا وما تزيدوا نتوما تقدروا تزيدوا هكا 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 البنات. زوينه هاد الكريمه راه غزاله البنات. وهاد الكريمه ماشي تقدروا مثلا تحطوها غير جوجكم على الرقبه ديالكم، على يديكم، على هاد البلاصه تاع البنات اللي تيكونوا هنا عندنا مثلا كاينين على دوك الركابي، دوك قدام الركابي، دوك البلايص اللي تيكونوا كحلين. فالبنيتات اللي تيكونوا والديهم عارفينهم مثلا قربات مثلا تجيهم حق الشهر، فتقدر ما تستعمل ليها هذه في الوقت اللي تعرف بنتها قريبه. يعني حنا تنعرفوا بناتنا امتى وقتاش يبلغوا، حتى تحس بالوقت ديال البنيتات. هذه راه غزاله بزاف البنات، غزاله بزاف بزاف بزاف. فديروها للكبار والصغار وما تخافوش، راها غزاله. فاللي عندها بنيته عندها حب شباب او سيكاتريس قميش بحال هكايا ديال الصغور ولا ديال الكبار ولا كل واحد وكيفاش. فاللي عندها دوك النقيطات اللي تيكونوا ديال الحبيبات كحلين راه ما تتخليهمش. نتوما البنات راه ما تندموش على الطريقه ديال هاد الوصفه هذه. فانا من بعد غنجيبها مازال وغادا نبقى نحك فيها بحال هكا. تبقاو تحكوا هانتوما البنات هكا هكا حكوا حتى ترجع كريمه. يعني انا واخا نوريكم نتوما تقدروا تخدموها منها.
تتبيض الوجه، تخلي البشره غزاله. انا مجرباها، فانا كنت مجرباها الصراحه في واحد الوقيته ما نقول لكمش عليها، ايامات زمان. وكنت الا كنتو تسمعوا بديك البومادي ديال شيرلي، فكنت نزيد معاها شيرلي وتندير معاها شويه ديال الغسول الابيض. فمن سمعت على شيرلي خطيره وهذه، فانا الصراحه ما درت لي حتى شي حاجه ديك البوماده، وانما كاين اللي اثرت لي على وجهه داكشي. فانا قلت منين صافي كلشي الناس خلعوني، كلشي الناس تيهضروا عليها بانها خايبه خايبه، فاش حيدتها هي خليت في بلاصه الغسول الابيض وليت تنستخدم النشا، حيت النشا قيت عليه بزاف. عندي ليكم بزاف الوصفات مع النشا. النشا البنات مهمه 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 بزاف، غزاله متندموش عليها. حتى هي ثمنها رخيص، ماشي شي ثمن اللي غالي. تجيبيها تحطيها هكا ساشي عندك في الدار، فيما تبغي تخدمي شي وصفه تخدمي بديك المعلقه ديال النشا. المهم هذه هي وصفتنا ديال اليوم البنات. انا المعده ملي خلطتها مزيانه والمزاج. وانتم ملي تكونوا تحطوها، انتم شوفوا البنات، من بعد ملي تجيبوها تحطيها هكذا في الوجه ديالك، تبقاي تخدمي فيها تبقاي تخدمي بحال على شكل دوائر على وجهك، وتمنتي غدا وانتي هابطه. حاجه وحده البنات، ردوا بالكم جيت عينيكم، راه حيت هذا صابون يعني ما خصوش يوصل للعينين. ردوا البال بزاف، حميو عينيكم من الصابون صافي. بقاو غاديين نتوما البنات. انتم البنات شوفوا هذه الحلقه في رمضان ديال الفران، ما ان شاء الله ملي غنولي غنبدا ندير فيها، وان شاء الله غي تحيد غنوريها لكم. ما تخليهاش هي عطاوها سيمانه ما تبقاش فيها سيكاتريس تما. فانا يدي راه تنستعملها معكم يوميا، يعني فيما تنوري لكم شي وصفه تشوفوا يدي ردوا البال. نتوما صافي هانتوما الشا تتولي على شكل كريمه في الوجه، راه غزاله البنات. وماشي الوجه الرقبه اللي دين المناطق الحساسه، اي بلاصه ديروا فيها هذه الكريمه، ما تخافوش خليوها. المناطق الاخرى واخا تخليوها حتى 30 دقيقه 40 دقيقه ما عندكمش مشكله، نوضي خدميها ديريها حطيها فيها وسيري خدمي الشغالات حتى تسالي الشغال وتدخلي ضربي لك واحد التدويشه. راه غزاله هاد الوصفه البنات، ما تندموش عليها الا شاركتوها معايا. غزاله والله العظيم، الا غزاله بزاف تخلي الانسان غزال وزوين. نتوما راه زوينات بلا ما تحتاجوا هادشي ديال البرودويات، راه حنا تنبغيو نزيدو في الجمال ديالنا وصافي. هانتوما البنات صافي هاي ولات على شكل كريمه، بقات تبان حتى شي حاجه، ولات تبان غير كريمه صافي عاديه. هانتوما شو هانتوما البنات من بعد بالنسبه لهادشي اللي تيشاد يعني ماشي غايضيع ولا شي حاجه، فتنجيبو سبيره اللي تكون سبيره ديال المواد الغذائيه ولا هذا مهم ديرها بلاستيك اللي تيقولوا لها مدنيكه، حتى اللي عندها كلشي قريعه ديال الدجاج ولا شي حاجه تكون معقمه تخدم وتحط فيها هادشي ماشي مشكل. هانتوما كريمتنا هانتوما معايا. هذه هي الكريمه ديالتنا ديال اليوم البنات. هانتوما متبعين معايا من بعد نطرف يديا ان شاء الله. هانتوما صافي تنهز هاد الكريمه وتنديها بحال هكا، تنحطها في الباب ديال الثلاجه البنات. ديروها لي في الباب ديال الثلاجه ما تخافوش. بحال بالنسبه لهاد الكميه هادي تقريبا اللي بوحدها وبغات تستعملها خاصه هي مثلا هي الوجه والعنق، ضروري البنات نوصيكم واحد الوصيه اللي نخليها لكم وصيه البنات، هي اي ماسكارا ولا اي حاجه تكون متعلقه بالوجه الا تكون متعلقه بالرقبه ديالنا. ما يمكنش يكون عندنا مثلا دو كولور ولا تروا كولور، هاد القنت فيه لون وهاد القنت ما بيضش وهاد القنت. فانا تنوصيكم تاكد لكم البنات هو دائما مثلا هذا هو الوجه ديالي، تنتمنى غادا هابطه هكا على خدودي ونطلع لخدودي ونمشي الجبهه هكا ثم هابطه للخدود، غادا هابطه النيف هابطه، انا هابطه تندير الماسك نهبط وانا هابطه حتى تنهبط على العنق ديالي وتنمشي للدوره ديال عنقي حتى هي تنعمرها، تنجي للدوره ديال عنقي وتنهبطها حتى تنهبط الجسم ما بين الصدر ديالي وتنحبس. ضروري اللي تبغي تستعمل شي ماسك الوجه ضروري ما تلبسش هكا شي بودي خفيف اللي تاخذ راحتها في الدهين ديال وجهها.
صافي. ومن بعد تنخلي داك الماسك، هذا الماسك هذا للوجه تخليوه البنات حتى 15 دقيقه حتى 20 دقيقه، ما تخافوش نهائيا على حسابي بالتجريب، ماشي انا وحدي اللي مجرباه ولا ثانيه ولا ثالثه، عديد من البنات اللي هما صحاباتي. فانا اي وصفه صراحه تنديرها الا صحاباتي تيشوفوني تيقولوا لي غير تيعجبنا وجهك، تنقول لهم شنو كاين شنو كاين، تما تيمشيو يستعملوا داكشي اللي تنديرو انا، فتا هما تيبقاو دائما تيشكروني. ملي تلقاو معايا تيقولوا لي شكرا غزال عليك الوصفه كان فيها خير. ومن كان فيها خير خصني نجربها معكم حتى نتوما، حيت نتوما خواتاتي وحبيباتي. يلا هانتوما البنات، والوصفه ديالتي هذه هي اليوم ان شاء الله. غنمسح معكم هذا. انا اليوم نشوف غنبقى نمسحو غير بماونط، حيت بلا ما مشيت نغسل ونتم راجعه عندكم. والله ما نمسحو. هانتوما شي راه حكا هو صابوره تيرغوي، ضروري من الرغوه. الضربه العوينات تنوصيكم على عويناتكم، حتى الوليدات الصغار. هانتوما شوفوا تبارك الله راه غزاله هاد الوصفه، راه فنه. هانتوما شوفوا هاد البلاصه وشوفوا دابا هاد البلاصه اللي فيها الماسك شي. يلا هانتوما البنات، هانتوما معايا، هانتوما ردوا البال لهاد الحلقه اللي تحرقت في هذا رمضان الكريم. المهم ماشي مشكله، الله يدخلوا لنا بالصحه والسلامه. فخديت منه هاد الحريقه صغيره ماشي مشكله. هانتوما يلا البنات، فاليوم غنخليكم الله يعاوننا ويعاونكم في الوصفه ديال اليوم، تكون انها عجبتكم. وما تنساوش انكم تدعموني، وحتى انا بغيتكم تدعموني، تزيدوا تدعموني وحاولوا تباركوا على لايك. عندي المتفرجين اكثر من لايك لايك لايك، ديروا لايك عاد باش تفرجوا فيا، صبقوا لايك عاد باش تفرجوا. وانا وصلت كل ما تلقى فيه المتفرجين اكثر من لايك لايك لايك، فديروا لايك.